السلام عليكم، رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم عندنا واحد كلاص اقتصادي وبكميه وفيره وكيجي لذيذ بزاف. غنحتاجو فيه لاموس تاع الفانيل، السيترو ديال الحليب يكون مكلاصي، وغنحتاجو فيه 4 المعالق ديال الحليب المجفف. غنحتاجو فيه 3 المعالق كبار ديال سكر غلاس، وغادي نحتاجو فيه كذلك ديسير فلون كراميل. غادي نبداو. كما قلت لكم نحتاجو فيه هاد الفلون كراميل. ممكن لكم تستخدموا كذلك هذاك داني تاع الكراميل. غادي ناخدو هاد لاموس ديال الفاني اللي غنكونوا مدخلينها المجمد حتى هي وتكون بارده. غنضيفوا عليها 4 المعالق كبار ديال الحليب المجفف كما كتشوفوا. هاد الحليب المجفف كيخلي هذاك الكلاص ديالنا كيبقى شاد في راسو، وكيعطينا كيعطيه واحد اللذه. واخا ما دايرينش فيه يعني هذاك الحليب المركز المحلى، كتحسي بحال فيه هاد نيدو كيعطي داك الطعم زوين. كما كتشوفوا غادي نضيف لي انا شويه ديال الحليب غير باش نخلط هذوك المكونات، باش من يكون طرب ما يطيش ليا. غادي نخلط مزيان كما كتشوفوا، غير باش نتفادى ان داك الخليط يبقى يطاير. غنخلطوه مزيان، وغادي نضيفو هذاك الحليب كما قلت لكم يكون مكلاصي. كل ما كان بارد بزاف كيكون يعني هاد لاموس كطلع لينا، لان هاد لاموس كتاخد شويه الوقت، يعني كتبغي شويه ديال الصبر انت كطربي كتاخد شويه ديال الوقت، ماشي بحال الشونتي ولا كريم فريش ولا شي دغيا كيطلع. غنطربوها، غنبداو نطربو كما كتشوفوا. انايا غنبقى نطرب تطلع تضاعف الحجم. عادي هاد الكميه غادي تضاعف ليا، وغادي غتشوفوها بحال بغات تماسك. ديك الساعه غادي نضيفوا لها هذاك الفلون كراميل. انا دابا غادي نكمل تطراب، ومن يطلع ليا ضاعف ليا الحجم ويقرب يتماسك غادي نضيف ليه الفلون كراميل. كما كتشوفوا هو الحجم ديالو تضاعف. غادي نضيف ليه دابا فلون كراميل. كما قلت لكم يمكن لكم تعوضوه بدانيت. كنكملوا التطراب حتى كيتماسك لينا هاد لاموس ديالنا كتماسك. كما قلت لكم راه كتاخد شويه ديال الوقت، كتبغي شويه ديال الصبر. كما كتشوفوا دابا راه تماسكت لينا كما كتشوفوا. دابا انا غادي ناخذ شويه من الخليط وغنديرو في اناء اخر. هاد الكلاص راه كيجي رائع، وكتجي واحد البنه فيه يعني كتجي خطيره. واحد البنه فيه يعني غير جربوا راه ما غاديش تندموا، عتولوا ديما ديروه. كما قلت لكم غناخذ شويه من الخليط غنديروه في اناء اخر. هاد لاموس تاع الفاني الميزه اللي فيها انك يعني كتحكمي في الالوان، يعني تقدري تضيفي ليها نكهه ديال الفريز. يمكن لك تضيفي ليها اي حاجه بغيتي تنكهها باي حاجه كتواتى معاها. يعني الا بغيتي ديري الكلاص ديالك فيه اللوينات، هاد لاموس تاع فاني كتخليك انك ديري فيه تلوني. اما الا خدمتي بديال الفريز او ديال الشوكولا ما كتقدريش تكوني تلونيه ولا شي حاجه. انا غنضيف ليه شويه ديال الكاكاو، غير يجي باش يجي داك الاختلاف في الالوان كيجي زوين. وهاد الكاكاو مر كيتواتى بزاف مع الفاني. كما كتشوفوا غادي نخلط بحال هكا شويه بحال هكا تيبان ليا مجانس. وغادي ناخد المول. نتوما يمكن لكم تخدموا باي مول عندكم، ماشي شرط ان يكون عندك مول ديال السيليكون.
غير هداك الليمون اللي كنديرو فيه الكيك يمكن لك تخدمي فيه. دابا انا غنضيف شويه ديال الشوكولا اللي مقطعه قطع صغيره. يمكن لك لا عندك هذيك البيبيت شوكولا يمكن لك تخدمي بها. غادي نخلط بحال هكا شويه وغادي يعني غنشد داك المول ديالي وغادي ندير فيه شويه من الخليط اللي دايره فيه الكاكاو وشويه من الخليط الاخر اللي ديال الفاني. كما كتشوفوا هذا نديرو انا في هذا ديال السيليكون. غادي نستمر ندير الخليط، يعني مره ندير الخليط هذا ديال الكاكاو مره ندير ديال الفاني حتى حتى عمر ليا داك المول. كما كتشوفوا كنحاول انني نقاد باش ما تجيش بلاصه كثيره وبلاصه قليله. غادي نضيف ليه هذا ديال الفاني. يمكن لكم تضيفوا اي حاجه، ما الا كان عندك شويه ديال اللوز مهرمش شويه ديال الكاوكاو ضيفيه حتى هو كيجي فيه زوين. انا كنفضل ندير الشوكولا حيت كتجي زوينه حتى هي كتواتى مع الفاني بزاف. كما كتشوفوا انا دابا غادي نضيف داك اللي دايره فيه كاكاو. انا مستعمله كاكاو مر. انا دابا غادي نقاد هذاك السطح ديال لاموس بحال هكا. نقادو بحال هكا باش ما تجيش بلاصه عامره وبلاصه هابطه. غادي نغطيها بالسلوفان اولا تغطيها ببلاستيك غذائي وتدخليها للمجمد تتجمد مزيان. كما كتشوفوا انا دابا غادي نغطيها بالسلوفان وندخلها للمجمد. الخليط اللي كيبقى لينا انا غادي نديرو في هاد المول اللي فرشت ليه السلوفان. كما قلت لك يمكن لك تفرجي ليه غير بلاستيك غذائي اللي الا كان عندك. وغادي نستمر بنفس الطريقه اللي درت في المول الاول. كديري واحد ديال الفاني واحد ديال الشوكولا وكتستمري. غادي ندخلو حتى هو المجمد وغادي ضروري تخليه يجمد مزيان. هاد الكلاص ما كيجيش متلج ما كيجيش فيه الثلج لداخل كيجي كريمي. وخا تخرجيه من يعني من المجمد كيبقى شاد في راسو ما كيسيحش كيبقى شاد قابض في راسو والطعم ديالو كيجي زوين بزاف. دابا انا غادي نغطيه بسلوفان وغادي ندخلو المجمد نخليه يجمد. وغادي نرجعو نديرو لاصوص تاع كراميل. هاد الصوص ديال الكراميل غادي نحتاجو فيه مكونات بساط ماشي شي حاجه كثيره. غنحتاجو فيه كاس ديال السكر سنيده وغادي نضيفو عليها قبيصه ديال المليحه. ضروري ما تضيفي هذيك القبيصه ديال المليحه كتهرس لينا هذوك الحلاوه وكتواتى مع هاد لاصوص ديال الكراميل. عندي كاس كبير ديال الحليب غنضيفو تي يعني هذاك السكر يذوب. وغنضيف ليه كذلك هذيك المعلقه ديال الزبده معلقه كبيره. كما كتشوفوا حضوا معاه لا يتحرق لكم الا لا تحرق السكر كيعطي داك لاصوص كيولي مر. انا كنبقى نتفادى انه يتحرق يعني كنبقى البلاصه اللي كتذوب كنكحز ليها هذاك السكر. من بعد ما داب ليا واخا بقى فيه واحد الحبيبات معليش ما يشكلوش شي فرق غادي نضيف ليه الكاس تاع الحليب. واخا تشوفوه بحال هكا يعني يتحجر ليكم بقيت تحركي حتى يذوب. انا ضفت دابا ديك المعلقه ديال الزبده وكنبقى نحرك فيه مزيان حتى نحس به بدا كيتقال. ديك الساعه نطفي عليه البوطه. كما كتشوفوا دابا بدا كيغلى ليا غنبقى نحرك باش ما يغلاش حتى نحس به هذاك لاصوص يعني تقالت واحد شويه. من نشوفها تقالت واحد شويه صافي طفي عليه البوطه وخليه يبرد.
كما كتشوفوا بدا كيغلى وانا خاصك تحركيه. ها هو من بعد ما تقى ليا طفيت عليه البوطه. انا غنديرو هنايا ونخليه يبرد. كتشوفوا القوام ديالو كيف داير. من بعد ما جمد لينا الكلاص، انا راه ما جمدتش، ما خليتوش جمد بزاف نظرا للوقت ما عنديش. نتوما خلوه يجمد يعني خلوه يجمد مزيان. هذاك لاصوص كراميل كتشوفوا كي كيولي القوام ديالو. انا غنديرو فيه هذه حيت كتعاوني شويه في الخدمه. وغادي يعني غنديرو في صح ديال التقديم وغادي نزينو. التزيين كيبقى اختياري. كما كتشوفوا انا راه ما خليتوش جمد بزاف، وخا ما جامدش بزاف كتشوفوا انه شاد في راسو، يعني ما كيسيحش، يعني ماشي بحال لي كلاص الاخرين عير يعني عير كتخرجيه من المجمد كيدوب. هذا راه ما جامدش مزيان وخا هكاك كيبقى شاد في راسو. واخا تخرجيه من المجمد كيبقى شاد في راسو، واخا كي هو كي ما كيدوب ولكن ما كيسيحش، كيبقى شاد في راسو. انا عير على حساب الوقت والتصوير خرج ما خليتوش في المجمد بزاف، ولكن انتي خاصك تخليه في المجمد احسن. غادي ندير ليه هذوك القطع ديال الشوكولا من الفوق، وغادي يعني غنزينو بهذاك لاصوص كراميل. وكما قلت لكم التزيين كيبقى اختياري نتيو باش باغا تزيني. وغادي ناخذ كذلك المول الاخر وغادي حتى هو غنديرو في الصحن ديال التقديم. يمكن لك تخدمي نصف ديال الكميه، يعني الا كانت الاسره ديالك صغيره يمكن لك تخدمي غير هاد النصف ديال المقادير، راه تبارك الله راه كيخرج كميه وفيره. كما كتشوفوا غنضيف شويه ديال لاصوص كراميل من الفوق باش غير يشد ليا هذاك الكاوكاو مهرمش، هو اللي غنزين به. كما كتشوفوا كان نشدو كاوكاو مهرمش او لوز او اي حاجه كانت عندك كنديروها من الفوق. تزيين كما قلت لك كيبقى اختياري. كما كتشوفوا وغندير ليه حتى هو شويه ديال لاصوص ديال الكراميل. وكنتمنى ان هاد الكلاص ينال الاعجاب ديالكم وكنتمنى كذلك انكم تجربوه. راه كيجي زوين ورائع والمذاق ديالو كيجي خطير، يعني الا صاوبتيه مره دائما عادي تعتمدي عليه وغتبقاي تصايبيه. و... وكنتمنى انكم تجربوا هادشي اللي كاين. والى اللقاء في فيديو اخر. كما كتشوفوا راه واخا دايب، يعني ماشي دايب يعني ما باردش ولكن راه شاد في راسو ما كيطلقش.